ايه الاخبار يا شباب؟ يا رب تكونوا بصحة وخير وسلامة يا رب. الفيديو ده انا هتكلم فيه في حاجات بسيطة. طبعا الفيديو ده غير الفيديوهات اللي انا عملتها لكم كلها. انا حابب اتكلم بس عن سبب تأخيري في تنزيل الفيديوهات، عشان اقولها لكم بصراحة. انا مضغوط في الشغل لان انا طبعا بعول اسرة، ومش بقول كده عشان تتعاطف معي، لا بالعكس، عشان تبقى مثلا انسان يقدر الظروف. لكن انا بنزل عشان خاطر الناس اللي بتحبني وبحبه، حتى لو كانت الناس او الاشخاص اتنين بس، واحد بس بيدعم، انا هقعد انزل عشان، لان انا طبعا عندي يقين بالله. تمام. طب بالنسبة للدعم، الدعم ده دي حاجة بتاعت ربنا. انت كإنسان او كمشاهد مش مكلف انك تشوف حد مجبر عليه. انت مش مكلف طبعا. انت بتخش على حسب مزاجك، صح؟ مزاجك طبعا تدعمني او ما تدعمنيش، تدعم غيري او ما تدعمهوش، طبعا دي حاجة تعود لك انت، صح؟ طب اما عن المونتير، انا طبعا معيش مونتير دلوقتي. طبعا لو معاي مونتير كان زماني بقيت الفيديوهات دي في حتة تانية. صح ولا غلط؟ أكيد صح. لأن المونتير بيحول الفيديو من فيديو عادي ممل كلام إلى فيديو مليان ميمز ومليان فهات ومليان قلاشات، طبعا انتوا عارفين. تمام. بس الجدول بتاعنا هيبقى ازاي؟ هيبقى ممكن انا انزل فيديوهات، تمام، على حسب الراحة او اليوم اللي ما يكونش علي فيه ضغط بس. المهم يا شباب، انا مكمل، مش هوقف، انا مكمل في السعي. تمام. طبعا انا ده ممكن يكون فيديو ده زي قلته، بس صح. البداية طبعا مش اما تبقى ايه، مش بتبقى مفرحي، مش بتبقى حافز عامة. بس الحافز ان في انسان او مشاهد ورا الكاميرا دي بيدعمك بقلبه وبيدعمك فعلا. انا دول اللي والله العظيم بنزل فيديوهات عشانهم. يعني لو كان على الدعم كان الانسان قفل القناة من بدري وشاف حاجة تانية. طب انا ايه اللي مخليني متأكد؟ ايه اللي مخليني متأكد؟ انا يقين بالله، ثقة في الله ثم فيكم. اذا كان اللي بيتفرج علي من متابعيني او لا. انا مش طالب منك يعني مساعدة، ولا طالب منك اشتراك، ولا طالب، لا، انا طالب منك تدعم، عشان الدعم ده بيبقى تطوير للقناة، بيبقى تطوير. وطبعا مفيش مانع، وده طبعا ما يمنعش ان انا اكون برضو واحد من اللي بيطوروا القناة. انا بروح الشغل، تمام، وبظبط الشغل على اساس ان ايه، الفلوس اللي انا هاخدها من الشغل هطور بيها جزء منها، هطور بيها القناة. طبعا مش هطور بيها كلها طبعا لان معايا التزامات. صح ولا غلط؟ صح. المهم احنا هنفضل مكملين فيكم، وان شاء الله يا رب الفيديو ده اصلا يتسمع. والله الواحد عشان الواحد نفسيته تعبت يا شباب، اقسم بالله. الله يعلم كل واحد وظروفه. بس يا رب تكونوا بتستمتعوا بالفيديوهات اللي انا بعملها، حتى لو كانت جودة الكاميرا زي الزفت او مفيش مونتير فيه. بس انا بحاول اساعدكم بقدر الامكان، عشان انا هدفي دلوقتي النجاح مش الفلوس عامة. يا رب تكون الرسالة وصلت، وان شاء الله نتقابلوا في فيديو جديد باذن الله يفرحكم. ومعرفش هي السلسلة بتاعت التحديات عجبتكم ولا لأ، أو أكمل في الجيمنج؟ اكتبوا لي في التعليقات تحت. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.